ايش دراني؟ من صدقك انت؟ ناس، استغفر الله، ناس ميتة، ناس ميتة، الله يهديهم، الله يهديهم، مساكين مساكين. ايه حرام عليهم الاكسجين. ايه اوه هذا نسيت اللي امس، خلينا نشوف. اعطيتك كل شو اسمه؟ ايه اعطيته كل شو اسمه. زين ما يحتاج اخذ وين احصل بيبسي؟ باقي لي واحد، باقي لي بيبسي واحد علشان اقدر اخذ ال item. باقي لي واحد بيبسي بس. وين احصل واحد بيبسي؟ ابي واحد بيبسي. ما اقدر ارجع من هناك؟ ما اقدر خلاص. خلينا نشوف شنو فيني، ناخذ لنا لفة واحدة سريعة، إذا ما حصلنا شيء نمشي بس خلاص. أيوة قلت أنا. It looks like this poor girl also wanted to go to the upper level. Yes, I remember. Off, Midtown is up there, away from all the garbage and sickness of the slums. Even the drier times, human could not help but divide themselves by social class. Back then, a lot of people from the slums were prepared to do anything, move up there. Apparently, robots also copied this behavior. Oh. Oh. حصلناها. عاد سترى طول ما أحد يقول كتاب وما أدري شنو أقول لك اسكت. ستريت طول ما احد يقول كتاب وما ادري شنو اقول له اسكت. واحد قاعد اطالع بس ارد الكويت بشتريها ان شاء الله. ان شاء الله ترجع بالسلامه يا صديقي. حلوه حلوه اللعبه، تستاهل. Relax اللعبه، relax وناسه relax. هذاك واحد قاعد يطالع النجوم ما شفته، بروح له. وهذيلاك قاعدين. في شغلات. وعليكم السلام علي، welcome يا بلوشي، welcome welcome يا صديقي. كنت ناوي اشتري medicine Rust بس شريت Rust، والله فرق. والله فرق. شباب انا حطيت شغلتين يدة تحت، واحدة حق ال bits او ال bit ال channel points وراح اضبطه زياده، وحطيت شغله ثانيه اللي هي مالت ال games اللي خلصتهم واللي ابي العبهم، بس للحين قاعد اضيف. خوش برنامج، قاعد اضيف الالعاب اللي خلصتهم وشنو راح العب عشان يبين لستة الالعاب مالتي، فشيكوا عليه. حلو حلو، خوش برنامج حقكم بعد، نزلوه واستخدموه، عجيب. انا من قبل كنت ابي برنامج كذي نفس نظام شلون لما تحط انت بالانمي وين واصل وبالمانجا، كنت ابي حق ال games وكنت ابي حق المسلسلات، حصلت الحين حق ال games واحد حلو يعني. قاعد احاول حق اقول حق اخوي، كان يقول اطلع برا. صدمته انت من صدقك، صدمته. هذه مالت medicine اذا تتذكرها. كفو كفو والله 8000 كفو. ايه رديت ال cat، رديت ال cat، رديته شهر زياده. وفي بعد emote ات، بس بعد يعني نحطهم. ايش رايكم؟ هذا مو هذا مالت شو اسمه، medicine بلونيز. هذا المكان check، ما في شيء. هذول قعدوا، هذيك للحين قاعد تمسح. Good clean phone. خل اشوف هذاك اللي فوق قاعد يطالع النجوم، ما ادري شنو قاعد يطالع، ما في، مع انه ما في نجوم هنا، بس توني اشوفه. I could name these lights like real constellation, the big circle, the ball, no need move. Hello you, what do you want? سلامتك، ما اقول شيء. ما اقدر اشيله؟ اوف، انا عبالي اقدر استخدمه. اوه كفو كفو والله، 8000 و6000 كفو. كم باقي؟ كم باقي؟ شكله ما في شيء، خلاص خل اروح. يو واه. هذا شنو بعد؟ Please don't act like a child. I'm not gonna hurt you. Off? بطل الباب! بطل الباب! صكة والله. هي! بوب! مومو! انا يجي. لحظة خلينا نشوف في شيء هنا ولا لا. Jump on the boat when you're ready. Let's get out of here. يلا. I can't believe you found Doc and got the defluxer. With this, now we can go to find Zalbatar. Let's go. نهر من الوساخة. نهر من البواليع. ايه المخرج اشتركت ليش ما طلع اليرت؟ ما طلع اليرت؟ غريبة، المفروض يطلع. ما بين عندي تصدق. لحظة، في شو اسمه؟ اتوقع بالشات. اوه مامي دفعت 2000 نقطة. حياتي والله يمه. تشوف ال alert ما يطلع الا لما تحت بالشات. مو انت لما تشترك مو اول مرة يطلع مستطيل يقول لك ترى انت اشتركت وكذي، طق okay او ال share. اول ما تطق ال share يطق يشتغل. هذا اللي انا اعرفه. جرب، لان انا كنت اسوي كذي بقنوات ثانية كذي يصير معي. ايوه قلت لك قلت لك. Welcome welcome, thank you for the sub. قلت لك ايش رايك؟ ضبطت ها؟ Total two. ايه كفو كفو يا اخي نكمل. If we want to get of these folks, we need to go through the sewers. Time. No. ايوه القطوة. القطوة حركات. ولا شوف البيض ايش كبره هني. اوف. اوف قاعد اقول ميو. اوف. عليكم السلام، هلا صديقي، هلا هلا والله، حياك حياك يا صديقي، welcome welcome، منور حبيبي والله، جزاك الله خير، مساء الخير إلك. تمام والله الحمد لله، كل شيء تمام يا صديقي، كل حاجة تمام. حبيب قلبي والله، امين. في شيء بيصير الحين. اوف. All the old machinery is broken now. I think we can only open it manually. وين؟ شيك؟ شكلك ثقيل؟ Jump below the door, it won't hold for long. Okay. I can't go on with you, but I won't stop looking for a way. Careful. When you find the Subaru and the Kilimine, tell them I was brave. Off! لا. اوه شوف المكان. المكان. هذا مكانهم هني. اوه في 200. هذا مكان شوي نظيف، بس في بيض. اوف كانوا يمين يسار بعد. اشوف ان عندي هالسلاح ولا كان تطشرت. هذول معلقين ما يموتون. اوه The sewer system, yes, I remember now. Clean water was scarce. The city was supplied by huge machinery that dug deep into the earth. Just like everything else, it was renationed. Show me the blueprint of these water tanks. They are huge and could contain a whole building in them. Off. ولا ذلاك هناك ناطريني. تيت تيت خذي راحتك. Yo, long time no see. Hola, Desert, welcome. I've been doing good. What about you, man? اي والله long time no see. شو السالفة؟ وين اختفيت؟ Welcome back, man. Off. ورق زي ما تنفجر هالماكينة. ها ابي انط ما اقدر. ايوه اوه هذا المكان الاولي مو؟ وايد بلشت الموسيقى معناته في وايد هني. ايه ذكرني بنمسيس. You the one who disappeared, man. And beside in Bosnia again. Oh. يلا زين زين. اي والله انا اللي اختفيت. خذت لي break اسبوعين. ها؟ ايش فيك؟ مصعب؟ What's wrong? شنو في مصعب؟ لا يعني جمهور وكذي. خرعتني. عبالي في مشكلة بالصوت أو شيء. طقيت الدقمة الغلط. صار zoom. yummy yummy هو هو. اي توني استوعب، انا عبالي yummy yummy هو هو، عبالي كذي. ولا شوف العيون. اوف رعب. اللعبة صارت الحين رعب. شو هالعيون؟ اوف. ما يتأذى هذا. اوف. عليكم السلام غزوي، welcome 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 صديقي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تمام يا صديقي تمام. بس شوف العيون تخرع، شنو هذا؟ ما توقعت اللعبة فيها سوالف كذي. صدق رعب والله، شيء خرع. عاد في ناس عندها فوبيا من العيون. اوف عيون تراقبك، ايه قاعد تراقبني. ها غزوي لعبها؟ صديقي ما شفتك وانت تلعبها؟ شكلك خلصتها بسرعة غزوي، شكلك خلصتها بسرعة انت. والله اليوم ثالث يوم العب chapter واوقف، ما ابي اخلصها بسرعة. في العاب يعني مدتها 5 ساعات و6 ساعات، يعني مو 13 وفوق، فما احب اخلصهم بسرعة، يعني اعطيهم 3 ايام كذي. ايه مبين بسرعة خلصته. تصدق انا توني ادري انه في مافيا remaster، عاد من قبل كنت بلعبها بزمان بس نسيتها. صدمتني لما طلعت في شو يسمونه هذا remaster. ان شاء الله تكون عاد remaster حلوة عاد. ننطرك تلعبها وش اسمه نشوف رايك. Elden Ring كم ساعة؟ انا Elden Ring يا عليوي وصلت 300 ساعة، الحين انا منزل منها على اليوتيوب 24 فيديو. تبيني انزل لك فيديو 25 الحين انزل لك اياه. كل يوم قاعد انزل فيديو والله لين اخلصهم. ايه صح كلامك، لما الواحد يلعب شوي شوي يستمتع باللعبة اكثر، خاصة الالعاب اللي كذي. زين والله. ها yo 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 كفو كفو علاوي. شو طلعوا ذا؟ مياو. كل يوم قاعد انزل فيديو، ليش؟ لان الفيديو 4 ساعات، 3 ساعات، فما ابي انزلهم وايد بيوم واحد، فمقسمهم، مخليهم على كل يوم. والله الحمد لله في ناس وايد قاعد تتابع، يعني شيء وايد زين. يعني Elden Ring لعبة وايد احبها، حالات الناس يعني وايد يجربونها، ممتعة اللعبة. اتوقع هي game of the year. انا بوصل 19. كفو كفو، يلا ما بقى شيء، ما بقى شيء. اتوقع راح اعدي فوق 30 فيديو حق Elden Ring، مع انه مقصص اللي ما له داعي بعد انا، بس حلو حلو حلو، وايد قاعد اشوفها، حتى انا قاعد ارد اشوفهم يونسون. مواقف حلوة بيني وبين عثمان وكذي. في شخص وصل معاي قال لي اذا تبي امنتج لك فيديوهات هات كلمني، بجرب الصراحة لانه ماكو وقت، ماكو وقت الصراحة صدق، وايد بعد مو شوية. مستحيل ماكو وقت. اي مستحيل. اي هذه هي، اذا ما انتج ما راح ابث. تصير شلون؟ يوم وترك، يوم تبث ويوم تمنتج، بس مو حلوه، مو حلوه. يعني حالاته صدق يكون في احد عندك يمنتج. ايه صح فاهمك. البث صراحة صدق وايد مهم. Gotham Knight game of the year. وكيفي اخ ممكن هذا معلق ولا شنو؟ شوف العيون معصبة. شوف هذا معلق ما يموت. ها ايوه، ها ايوه مات. كل يوم بث. ايه معلومك معلومك يا صديقي. بس شنو البث؟ انا بالنسبه لي ضروري. ليش؟ لان في مواقف حلوه. تخيل تخلي عندك فيديوهات تشوفهم بعد 4 سنين 5 سنين، تقعد تضحك وتحس كذي يحوشك فلاش باك، فتسوى والله. رياكشنات وذكريات، مواقف اذا كان وياك احد قاعد يلعب. انا صراحه احب الذكريات وايد. ايه البثوث حلوه حلوه كلش كلش. مو ولا تنزل يوتيوب، سو بث ونزل الفيديو، خله عندك، حطه بالهاردسكات وخله، هذا اهم شيء. تشوف بثوثك، يعني تشوف نفسك بالمستقبل، تذكر الالعاب اللي انت وصلت لها وشو اللي خلصت. archive archive. اي والله اي والله. لا والله صدق في مواقف اوف. ولا والله المكان خطر كان، ما هذيلا زنجبار وما ادري وهذاك الثاني شلون عدوا. شوف العيون مسكره هني. دام في عيون معناته الظاهر في شغلات اخرع من كذي. اشوف اني اقدر اذبحهم بس. بقى واحد. زنجبار. والله في واحد اسمه زعتر، ما ادري زنجبار، ما ادري شنو، رفيج مومو. Ouch. هذول يذكروني بالوحوش من Half-Life، صح؟ Half-Life كانوا كذي الوحوش. عاد انا فيني OCD، ما احب اخلي شيء، لازم اذبح كلهم اذا افضل المكان. في واحد اختفى فجأة، طاح تحت الارض. شهر 9 في العاب حلوة، تصدق ما تأكدت. هو في God of War، بس ما ادري شنو بعد. انا قالوا لي بعد انه في العاب، بس ما المشكلة ما قالوا لي الاسامي. ايوه كل الالعاب حلوة. شهر 10 غريبة صح؟ شهر 10 وشهر 3 دائما بداية السنة واخر السنة. بس انا توقعت ان هذه شو اسمها God of War بيخلوني حق السنة الجاية، لان ما يقدرون يفوزون يمكن على شو اسمه Elden Ring، بس طلع توقعي يمكن غلط. اوف بطلوا العيون ولين تبطلت العيون، العيون النحيسة هذه اسميها عيون النحاسة هذه، ما يبوني اطلع. ما يبوني انحاش. هي البليت كنا راح تنزل بعد. ها مصعب ايش فيك؟ وراح تصير اخر سنة حق Dodge Challenger. اوه Challenger ليش؟ وراح تكون السنة اخر سنة حق Dodge Challenger و Charger، وراح تكون السنة الجاية كهربائية. صدق؟ لا لا ما اتوقع، اتوقع راح يكون في وفي كلها كهربائية. غريبة. The Last Call، Starfield على نار. Starfield صدق ما شفتها، يبي لي اشيك عليها. موجودة بال Steam Starfield و Hellblade. ايه انا للحين ما لعبت الجزء الاول، يبي لي العب الجزء الاول قبل لا ينزل الجزء الثاني. الجزء الاول احسه مو ذاك الزود، بس الجزء الثاني مبين حلو، فعشان شي بلعب الجزء الاول عشان نشوف القصة. وي والعيون بط الشبز. شنو هذا؟ اطلع الاعصاب الاعصاب الاعصاب. شوف قاعد يطالعوني، قاعد تنبط شبدهم. غريبة، ما دشيت مكان في memory. ايش كبرهم؟ ولا العيون ايش كبرهم؟ ولا ووو. ما احب كذي انا سوالف. شوف العيون ايش كبرها، هذه لا تتبطل، الكبيرة لا تتبطل. Devil in me. الرعب شهر 10، زحمة العاب هالشهر. والله شيء حلو، شيء حلو. لا، الجزء الاول قوي والله، صدق زين حمسني. انا كنت شوي متحبط صراحة اني العب الجزء الاول، ما ادري ليش، حسيت انها مو ذاك الزود، بس لا، دام هذا تحمست الحين. الكبيرة الكبيرة لا تتبطل، لا تتبطل. قلت قول. أوب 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 أوب. أوب أوب أوب. كفو كفو، B 2، B 12، كفو B 12. اح، اوف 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 اوف. انها الدحرجة، انها القبة. يو! لا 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 لا. انها الدحرجة. وين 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 اخوف؟ وين اروح؟ الباب الباب. اوه، بيتسكر. وي، اوف، انها الموتى. اكيد زنجبار ساعدني، اكيد زنجبار موجود، هو اللي سكر لي الباب صح؟ اوه حرام. B 12، Are you okay? It was dark, I was alone. I felt like I was back in the network. But you saved me, thank you friend. Drowning that much power was rough on my core. ال processor مو قوي الظاهر. Is completely destroyed now. اوف! We'll have to be careful. ولا ليش خربت ال light؟ خرب هذا ما. ايه، عزوز الآلي هو زنجبار، والثاني شو اسمه؟ الثاني اسمه كليمنت ما ادري سميت، بسميه سميت. زنجبار وسميت. اوه أوه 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 أوه. اشكال زنجبار. هذا جديد، واحد ثاني. Paladin، هذا Paladin، the traveler from the sewers. We haven't seen one of you in ages. Are you the one who contacted us earlier, the little outsider? Yes، هذا أنا زنجبار. كهو زنجبار. Zabaltazar the outsider has been expecting you. He's meditating in the top of our village. هذا اسمه صعب، شو هو؟ خبر دوجي، والله يضيق الخلق الصراحة، والله صدق يضيق الخلق يا مصعب. Ant Village. Wow. Wow، ال survivors. اوه، في حد نط؟ شنو اللي لمحت؟ حد نط؟ ولا يتراوالي احد انتحر. مساكين والله، في ناس هني. This machine is the scientist I assisted use one of these. He was sick that this was his last hope. He walked into the machine. But I was with him. He was alone. What was he doing? He uploaded himself into the computer and then everything was different. But the upload, something went wrong. He was stuck of hundreds of years. Until a little cat appeared. Was it me? Me? I was the scientist? Off? I was a human? I need a moment. خذ راحتك يا حبيبي، خذ راحتك، ايش فيك؟ اوه، هذا شيء اساسي. هو شو اسمه؟ هو ال scientist طول الوقت واحنا قاعد ندوره؟ سوى upload وكذي وصار هو هني البرمجة، يعني مخه موجود بهالجهاز. يخيس الفكرة بس. هو العالم، إيه، صدمة والله. اوه، شوف في ناس هني. I'm sorry. I need a moment. I don't feel like talking right now. ما أقدر أكلم أحد. يلا خلينا نطلع أعصابنا مع بعض يا الدكتور، لا تخاف. الحين متضايق الظاهر. خربت عليهم اللعبة. خربت عليهم اللعبة. خربت عليهم اللعبة. قوية الفكرة. What else have I forgotten? I must have had parents, friends. What happened to everyone? I wanted to open the city, but it was... Is there even anyone left to save? للحين ما يبي يكلم أحد. خربت عليهم كل شيء، خربت ال game. نفس احنا قبل لما نلعب مونوبولي نلعب 8 ساعات، هذا الظاهر صار لهم 8 ساعات يلعبون وبعدين طاح. بلاك لايت welcome، hello. خسرتهم من امه. وايد العالم عجيب غزوي، ما توقعت اللعبة كذي الصراحة. لعبة حلوة حلوة حلوة، يعني تعطيك متعوب عليها الصراحة. احساس جديد، تكتشف عوالم، لا حلوة الفكرة والله الصراحة. يعني متعوب على اللعبة. شو لازم انزل؟ ايه انزل. اوه هذا شكله زنجبار ولا يتراوالي؟ مسكين وجهه صغير. وي ايوه، شنو رديت نفس مكاني؟ اي والله رديت نفس مكاني. شلون اروح فوق؟ ايه مني. زنجبار. شنو هذا زنجبار؟ ايش قاعد يسوي؟ What is this? اوف. اوف زنجبار. Hey, don't you know not to interrupt a fellow during his transcendental meditation? Oh, it's you. You were with Momo when we received that call earlier. I'm glad to meet you at last, little outsider. حبيبي والله غزوي، ترجع بالسلامة يا رب. استمتع استمتع بسفرتك. You know Momo and Doc, so you're already familiar with us outsiders. I miss them. Their memory brings me peace. Momo stayed in the slums. I heard you help find Doc and Clementine. She's in Midtown. Oh, هذه بنية. Now, if you still want to see the outside, she's the one who can get you there. Apparently, she had some kind of a plan to leave the city. Yo, bro, before I leave, I'm gonna tweet something. Can I tag you? خذ راحتك يا ديزرت. خذ راحتك. لعبت لعبة يا أمي، ما أدري إذا تعرفها ولا لا. Concrete Genie؟ لا، ما أدري عنها. موجودة بال Steam عشان اشيك عليها بعد شوي. Here, take this. I wrote her address on the back of this picture. Oh, gained a new item. To reach Midtown, climb up our little village. It should be easy for someone like you. If you manage to reach the outside, you will be the very first. I'd wish you good luck, but you don't need it. I believe in you. خاسي. خاسي. I'm sorry for shutting down earlier. I'm a human, probably the last in the world now. Looks what's left of me. So much has come back to me, how much I've forgotten. Maybe if we find the climate, we can restore my memories and get you back home at the same time. We can go back down and find out more from the companions or head onward. لا خلينا ننزل نشوف شنو عندهم تحت. Alexander, the soothing sound of trash falling, shimmering waterfalls, no danger. It's blissful place to work on my poetry. Here, listen. The mighty. Okay, هذا مكزرها شوي. ما ابي اخرب عليهم ال game. And I now must leave. خذ راحتك يا ديزر، خذ راحتك. My planet need me. خذ راحتك يا صديقي. دشيت شفت ال Steam تليفوني ما لقيتها، بس شوف اعلانها. Okay، بس ذكرني باسمها. ها اسمها شنو؟ ذكرني باسمها بعد شوي اذا بشوفها، ذكرني عشان statically I should won at least 8 times. I don't want so much, man. It's one thing of I just want something. وي حرام قاعد يبكي. May is here some so she's I'm sure become a great artist if you she could practice elsewhere. Hey, do you know where the more 9 shades of white paint? Don't tell anyone, but I'm creating my own shade of paint. I'm calling it garbage brown. حلو الاسم، حلو garbage brown. يا اخي انت سعادة حبيبي والله. بلاك لايت حبيب قلبي، انت الايجابية يا صديقي، انت الايجابية بعد شفني والله. تسلم تسلم. هذا مكان شكله سري شوية. الله الله. Take off. I can't take. Nice. ولكن المنظر weirdly satisfying. بس هذول ما في احد صح؟ لا في هني واحد. خلينا نشوفه. Remember؟ This language, the companion robots made it up from scratch. How impressive. I remember it happening when I was in the network. I don't know when exactly, but at one time all the communication started to switch these symbols. I was stuck in a computer and alone for a long time. So I translated every symbol and word one by one until I was able to understand everything. Now that I'm out and I know their language, I'm curious to hear all they have to say. Nice. هذا نايم. Isaac. Electric Zurk everywhere. Electric؟ في Zurks electric؟ Hello there. I was been long since we've had a visitor. Well, expect these damn Zurk, of course. Imagine if we could harness their power, having them to run in a well or something such a was the potential. When I grow up, I wanted to be great like Aunt Killiminate. I wanted to explore and like she did, but the grown-ups forbid us to leave Ant Village. حبيبي والله بلاك لايت، تسلم تسلم. ودك تعيش بهذا المكان على الهدوء هذا؟ اي اي صدق هدوء. شوف الماي ايش حالاته، fresh water، fresh water. بخرب عليكم، sorry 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 sorry. Go go. اوه يخسي، حاطين هذا حرف ال T dead end. وناسه relaxation. اوه عندهم بار هني، مطعم. This food is actually horrible, but it's the only thing around. Oh مسكين. I have to unscrew my front causing if eat this trash. شنو قاعد ياكل؟ غريبة. قاعد ياكل wire soup. شوف شوف شوف، قاعد ياكلون وايرات، شوربة وايرات. نشوف هذا ايش عنده. People call me Tin Chef. I specialize on upscaling leftovers. Oh nice. Today's special ramen G45 with my secret ingredient. Secret ingredient. شنو secret ingredient؟ هذا شوف كبوسة لابس شو اسمه، ما ادري شو يسمونها هذه، ال light لمبة. اخ ضحكني. مساكين. شوف المطبخ، مطرقة. اوه، ابي اصعد ما ابي انزل. الحين راح اخرب عليهم اللعبة مرة ثانية. مساكين، حيل شيطان من صدقك. Talk. اوه cute. شلون اصعد فوق؟ ايوه ايوه ايوه. لا، اخ اخترعت. اخترعت. ايه حيل قوي المنظر، بنفس الوقت شوية يخرع. Little bit little bit. اوه هذه هي؟ Mallow, hello buddy, how are you? Did you know that Aunt Calamity taught us how to grow special plants that can live without sunlight? I have a huge collection of them. Do you want to see? It's still missing some colors though. صح. I'm missing yellow plants, red plant, purple plants. If only someone small. أنا أعطيك ال purple plants. Could you find other for me? يبي red و blue. أعطيته الحين Dave. But I also hold classes here. We learned a lot of stuff. Yellow و red. Yellow و red. لا. يلا نلون لك المكان شوي. Yellow و red. ايه عبالي blue نسيت. Bye bye little village. I will join you soon.